جدنا التاريخ عن بطل من الماضين له في جيلنا أثر وفي أجيالنا لاتين أيوبي كردي تخطى عصره بسنين حدود الله يعرفها وما تجار باسم الدين هو ابن الناس أجمعها هو ناصر صلاح الدين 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 ناصر صلاح الدين. تحدى فتنة العراقي والألواني والأديان وجسدا أخوة الإنسان طاهرة إلى الإنسان فوحدا جيش الحق والإيمان بلاد الشام وأحدها ومصر ودولة النهرين مثال القائد الإنسان للماضين واللاتين أيوبي وكردي تخطى عصره بالسنين حدود الله يعرفها وما تجار باسم الدين هو ابن الأرض أجمعها هو ناصر صلاح الدين ناصر صلاح الدين ناصر صلاح الدين.